تخيل معايا هاد الراجل كان غير عساس مسمر النهار كامل قدام الشمس، وغادي يسهل عليه الله في واحد الخدمة اللي ساهله، وغادي يدخل وسط الشركة وغادي يولي لاحظ بان الشركة كتدخل فلوس صحيحه، وغادي يزعم وغادي يدير واحد العملية من اكبر العمليات اللي دازوا في المغرب. وهاد العملية مقتبسة من المافيات الكبار. الفلوس وسخ الدنيا، ولا ما كنتيش متثبت تقدر تديك الهاوية. الفلوس تقدر تخليك دير شي حوايج اللي انت كاع ما كتخيل. الجريمة ديال اليوم من الطراز الرفيع، جريمة مقتبسة من المافيات الكبار. هذه اللقطات ليست جزءا من مشاهد فيلم هوليودي، إنها أطوار إعادة تمثيل جريمة السطو المسلح على مبلغ 250 مليون سنتيم. استولوا على السيارة بالأموال التي فيها ولاذوا بالفرار. سلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنبغي نشكر اي واحد كيدير ليا like وشي تعليق زوين، كيشارك في القناة وفعل الجرس. شكرا على الدعم ديالكم. بغيت اي واحد كيتفرج يكمل القصة حتى الاخر، هادشي كيعاونني وكيعاون القناة باش تزيد لقدام. نبداو القصة ديالنا. القصة ديال اليوم على عماد اللي عاش حياته كاملة في التشمكين وفي التشومي، وغادي يتوسط ليه واحد خالو وغادي يدبر ليه على واحد الخدمة في واحد الشركة اللي كتبيع المواد الغذائية، داكشي ديال الزيت والدقيق والبوطه. عماد غادي يخدم مع ديك الشركة سكريتير، واقف نهار كامل قدام الشركة. الشركة غادي دير معاه 48000 في الشهر، وخدمته خاصو يبقى حدا الشركة 12 ساعة. عماد غادي يصبر وغادي يقول اللهم 48000 ولا نبقى كندور وكنقلب على الدراهم باش نشري قهوة وما يمكن. عماد غادي يضرب معاهم واحد المدة حتى غادي يجي واحد النهار غادي يتلاقى مع واحد الشاف وغادي يقول ليه شوف الشاف، ال salaire ما كافينيش، بغيت نطور من راسي ندير المستقبل ديالي، الا كانت شي خدمة اتيني بها. الشاف ديالو غادي يتعاطف معاه حيت كان عزيز عليه، وغادي يقول ليه راه كاين واحد الخدمة مع مول الكاميه اللي كيفرق السلعة، غتولي تخدم معاه، انت اللي غتولي تهبط السلعة من الكاميه ودير الحوانت، وغادي نديروا لك 3000 درهم في الشهر. عماد غادي يقبل. عماد غادي يقول لي الا درتي معايا الخير عمري نسالي. المهم عماد غادي يحيد من قدام الشركة، غادي يولي يخدم مع الشيفور ديال الكاميه كل مرة، كل نهار trajet جديد. وعماد والشيفور غادي يوليو يجيبوا فلوس صحيحه للشركة، لانهم داكشي اللي كيبيعوا عليه اقبال بزاف، زيد على ذلك هما كيبيعوا بالجملة. عماد غادي يولي يشوف بان الشوافريه كيجيبوا فلوس صحيحه للشركة، وديك الفلوس كتبقى غير في الشركة. واحد النهار عماد غادي يجي الفضول وغادي يسول واحد الصديق ديالو اللي كان قديم في ديك الشركة، وغادي يقول ليه هاد الشوافريه تقريبا شحال كيجمعوا. الصديق ديال عماد غادي يقول ليه 200 مليون وما اكثر. هنا عماد غادي يتصدم، 200 مليون وكثر. عماد كاع ما كان كيتخيل هذا الرقم كاع، كنت تقول شي 20 مليون ولا 30 ولا 10. عماد ملي غادي يتفرق مع الصديق ديالو غادي يكون غادي للدار وغادي وكيفكر. الساعة اللي كان كيفكر ما كانش عماد اللي كيفكر، كان مخدم mode الشيطان، كان تيفكر تفكير شيطاني. الفلوس بديك الكمية اللي سمع صعيب بزاف بنادم يجمع، داك الشيء كيأدي ان بنادم كيخليه يولي من اخطر المجرمين ويقدر يصنع سيناريو باش ياخذ ديك الفلوس. ديك الليلة عماد غادي وكيفكر، ما غاديش يجي الناس، غيبقى يفكر وغادي يبدا يقول هادشي اللي كنفكر فيه غيديني للهاوي. عماد غادي يكمل خدمته حتى غادي يوصل للاخر ديال الشهر اللي كيجمعوا فيه شوافريه الفلوس. اللي غادي يسالي الشهر عماد غادي تبدا تبان ليه الفلوس. اللي غادي يسالي مع عماد ويخليه يبدا في الخطة ديالو هو ان ديك الفلوس كتمشي للبنكه غير في واحد الكونغو، يعني كتمشي واحد السيارة اللي عادية. ذاك النهار عماد ملي غادي يخرج ما غاديش يخرج داك عماد اللي خدام باش يصوفي راسو ويدبر على طرف ديال الخبز، غادي يخرج عماد اللي ماكتيفي ال mode ديال الشيطان. عماد غادي يقول نضرب ضربتي ورجع نخدم بحال ما وقع والو. واستنتج عماد بانه ولا بغى يدير هاد العملية ضروري خصو شي واحد اللي غادي يعاونو، وهادشي اللي غيكون. عماد ملي غيسالي الخدمة ديالو غادي يمشي عند واحد الصديق ديالو ميامة تشومير. تخيل اللي غادي يمشي عنده عماد شبعان تشومير، شبعان حباسات وتشرات وجائب وقديم في الحرفة. تخينا نسميو عليه رشيد. رشيد غادي يمشي مع عماد في البلاصة فين ساكن. عماد غادي يقول رشيد شي ديك الشركة اللي خدام معاها. رشيد غادي يجاوبو وغادي يقول ليه عرفتها. غادي يقول ليه عماد شي ديك الشركة كتخرج 200 مليون وكثر في الشهر وكيديوها للبنكه غير في واحد الطوموبيل اللي عادية. رشيد غادي يقول ليه وانا شنو الدور ديالي فاش؟ عماد غادي يقول ليه وانت دابا غتبدا تهبل تربح عليا، ديك الفلوس غادي نشفروها غادي تولي ديالنا. رشيد غادي يتصدم، ولف كيضرب بزيطمات واخا قديم في الحرفة، ولف كيضرب شي حاجة قليله، شي bricolage خفيف، بزيطمات، تليفونات، يعني شي بشي على الخام. رشيد غادي يفكر شوية وغادي يقول لعماد بلي 200 مليون انا معاك حتى مشينا نمشيو بعدا على العامر. عماد غادي يقول رشيد غادي خصوني 3 الدراري اخرين وجوج طوموبيلات يكونوا مشفورين. رشيد ملي غيسمع هاد المتطلبات غادي يبدا يتفكر بين هادشي اللي كيقول فيه عماد بحال داكشي اللي كيوقع في الافلام. رشيد غادي يسول عماد وغادي يقول ليه واش انت ما شربتش شي حاجة ولا كاين شي لعيبة، يعني كتهضر كامل قواك العقلية. عماد غادي يقول ليه واش انت بغيتي تضرب فلوس صحيحه ضربه وحده. رشيد ملي غيبدا يتفكر بان القضية فيها 200 مليون وما يزيد على ذلك غادي يقول ليه انا معاك. عماد غادي يقول ليه احتاج 3 الدراري وجوج طوموبيلات يكونوا مشفورين. رشيد غادي يكون تعرف بزاف ديال الاصدقاء ديالو في الحرفة، داكشي ديال وغادي يدبر على دوك ثلاثة الدراري، وغادي يحضر دوك جوج طوموبيلات، ورشيد هو اللي غادي يولي في الواجهه، وعماد غادي يولي غير كيخطط. المهم غادي يوصل الاخر ديال الشهر والشركة غادي تجمع واحد 250 مليون، وعماد غادي يكون حافظ امتى الشركة كدير الفلوس. عماد غادي يعيط للدراري ما يقول لهم جيو الطوموبيلات وبلاصي وحده الشركه، بقاو مدرقين حتى الساعة اللي تخرج الطوموبيل وتبعوها حتى تفرزوها في شي بلاصه. الطوموبيل خرجت وهزه معاها الفلوس. عماد غادي يهز التليفون وغادي يعيط لدوك ثلاثة الدراري وغادي يقول لهم بان الطوموبيله خرجت، غادي نتبعوها حتى توصل لشي بلاصة اللي خاويه. الطوموبيل اللي فيه الفلوس غادي يوقف قدام الطوموبيل، مورا الطوموبيل دوك ثلاثة الدراري صحاب عماد، شي اللي خارج بالسيوف، اللي خارج بعصا ديال الجولف، وغادي ندقوا على الشيفور ما غاديش يبغي يحل، غادي يهرسوا الدجاج، غادي يخرجوه، غادي يهلكوه. غادي نهزوا الطوموبيلات اللي شافرين، الطوموبيلات ديال الشركة اللي فيها الفلوس، وغادي نتحركوا لواحد البلاصة وغادي يفرقوا داك الفلوس، كل فين غيمشيو كل فين غيمشي يستهلكوا. ولكن البوليس غادي يتبع الطريق ديالهم وغادي يوصل لديك الطوموبيل اللي خلاو، وشي مسخوط الوالدين غادي يطيح التليفون ديالو. البوليس غادي يدير خدمته وغادي يعرفوا داك خاين، غادي يديروا ليه واحد ال plan باش يطيحوه، غادي يديروا ليه واحد ال plan باش يطيحوه وغادي يجبدوه. داك خاينه غادي يطيح الدراري، دوك الدراري غادي يطيحوا برشيد. رشيد ما غاديش يهز الحمل كامل على كتافه، غادي يطيح بعماد وغادي يقول البوليس ان عماد هو الراس ديال الحرب واللي وراه هادشي كامل، حنا غير معاونين. البوليس غادي يعتقله وغادي تتم المحاكمة ديالهم مده طويله. وشوف سخونيه الراس فين كتوصل، وبقى في ديك الخديمه ديالو 3000 درهم. هنا كتسالي القصة ديالنا. كنبغي نشكر اي واحد مشترك في القناة وكيدعمني وكيتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. غادي نقول لكم شكرا بزاف، ما تنساوناش بواحد ال like والاشتراك في القناه. وهنا يسالي الفيديو ديالنا. تشاو.